जबकि इस्लाम ने बच्चों पर काफिर, औरतों पर और काफिर बूढ़ों पर हमला करने से सख्ती से मना फरमाया। खबरदार इन कमजोरों पर कभी हमला न करना, चाहे वो तुम्हारे मुकाबले में ही क्यों ना हो, जब तक असले उठाकर तुम पर हमला न करें। अशिद्दा और कुफ्फार, सहाबा इकराम की सिफत यह है कि काफिरों के मुकाबले में मैदान में बड़े सख्त होते हैं। रुहमाउ बैनहुम, और फरमाया सहाबा इकराम की सिफात में से एक सिफत यह है कि आपस में बड़े मोहब्बत और प्यार करने वाले और आपस में बड़े रहम दिल हो। ये मुसलमानों की सिफत होनी चाहिए कि काफिरों के मुकाबले में सख्त और आपस में बेपनाह मोहब्बत करने वाले हों। यह है मुसलमानों की असल सिफत। इसलिए हमें चाहिए कि हम अखलाक हसना वाले जेवर को हासिल करें, अपनाएं, अपनी जिंदगी में अपना जेवर बनाएं। यही वो चीज है जो काफिरों तक के लोगों को भी मुतासर कर सकती है। अल्लाह ताला हम सबको अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। मा तौफीक इल्ला ونشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث بالنصرة والأحمر المنوط بشرح الصدر ورفعة الكرم صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم وخير الخلائق بعد الأنبياء. أما بعد فيا أيها الناس وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات، واتقوا الله فإن التقوى بالعكس حسنات، وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الطاعة، ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى. وإياكم بالبدعة فإن البدعة تهدي إلى المعصية، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا. وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك، وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين، ولا تكفروا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين، ولا تحبوا الدنيا وتكونوا من الخاسرين. ألا وإن نفسا لن حتى تستكمل رزقها، فاتقوا الله وأجملوا في الطلب وتوكلوا عليه فإن الله يحب المتوكلين. فادعوا فإن ربكم مجيب الداعين، واستغفروه يمدكم بأموال وبنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال ربكم ادعوني يستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، ونشهد ان سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله. اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من الأنصار، وصل كذلك على جميع الأنبياء والمرسلين، وعلى الملائكة المقربين، وعلى عباد الله الصالحين، خصوصا على سيد المتقين والأبرار صاحب النبي في الغار والغزال، أفضل الصحابة بالتحقيق، والنبي والفصل ما بنا في بدر
الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى الناطق بالصدق والصواب والعدل بالكتاب إمامنا ابن حفص تعالى عنه وعلى صاحب الحياء والعشق الشيء المطلوب حين تلاوة الفرقان إمامنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى صاحب السيف والقضاء ولا شفعة والأولى أسد الله الغالب إمامنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى السيدين السعيدين الشهيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى السيدات الطاهرات القائمات النبي الأمي أخي البرية سيد رقية أم كلثوم فاطمة رضي الله تعالى عنهما وعلى مواقع العشرة المبشرة والسنائر المهاجرين والأنصار والتابعين الأبرار والمجتهدين الأخيار رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم الله في أصحابي لا تتخذوهم ما في غرضا فمن يحبهم في أحبهم فقد أبغضهم فالبغض أبغضهم. أصحابي كالنجوم فبأيهم اهتديتم اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم احفظ المسلمين من فلسطين اللهم انصر المسلمين من فلسطين اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم اللهم اغفر من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمني وإياكم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأتم وأعظم وأكبر والله يعلم ما تصنعون. दरमियान में खला बाकी मशहूर मस्जिद के अंदर सफ़े मुकम्मल फरमा फरामदे वाले हज़रात अंदर तशरीफ लाए पिछली सब नामुकम्मल है। الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر لا إله إلا الله.